دونك هادشي ثقيل كيما قلت لكم. لا حول ولا قوة. دونك نديكونيكتيو يعني هاد لو كونت فيسبوك في هاد لاباج هادي ونرجعو لاباج الاخرى ونديرو اكتواليزي ونشوفو واش فريمون غادي يبقى كونيكتي في هاد لاباج هادي ولا غادي يقول لي اسيدي ما خاصك تكونيكتا باش عاد ديك الساعات يمكنلكش اكسيدي لو كونت فيسبوك ديالك. راه نفس البرانسيپ. انا هنايا راني مكونيكتي، انا الا جيت هنا وكليكيت على هاد لا ليست هادي راه يدخلنيش يعني ما غيديرنيش لا ليست ديال لي طونتيفيكاسيون لاحظتو راه دخل مباشر. ولكن الا كنت انا ديكونيكتي راه ما غيدخلش، راه ما غاديش يدخل. دونك دابا شنو غندير؟ غادي نفيرمي هادي ونفيرمي هادي ونفيرمي هادي ونديرو يعني تيست ديالنا هاد لاباج هادي. اعتذر على هاد الخفة هادي تبارك الله والرشاقة ديال هاد. فوالا دونك ها نتوما، ها انا غادي ندير سو ديكونيكتي في هاد لاباج هادي. ها انا ديكونيكتيت في هاد لاباج هادي اوتوماتيكمون فاش غادي نرجع لهاد لاباج هادي الا درنا اكتواليزي هادشي هذا ثقيل. دونك نديرو اكتواليزي استسمح عني الخفة والرشاقة. دونك اكتواليزي. دونك كما كتلاحظوا راني فاش درت اكتواليزي راه اوتوماتيكمون ردني لهاد لاباج هادي. يعني ها انا هنايا فهاد لاباج درت ديكونيكتي، اما هاد لاباج هادي راه هي لاباج اللي كانت ديجا كونيكتي مي فاش درت اكتواليزي حتى هي رجعات ديكونيكتي. دونك هاد القضيه هادي راه نفس البرانسيپ ديالاش ديال داك السيسيون. انا شنو درت؟ اكتفيت باش بالديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل سيسيون وهذا ديكلاريت واحد الفاريابل سيسيون سميتو كونيكت عطيتو كيساوي لا فالور ديال كونيكت. جيت لا ليست ديال لي برودوي شنو قلتلو اف ديفيرون ديال اس7 يعني اسيدي الا كان هاد الفاريابل سيسيون نيكزيست با ديني الفورمولير ديال لوثنتيفيكاسيون. شي واحد غادي يقول لي وباش غنعرفو انا غادي يكون نيكزيست با ما كاينش. راه تو سامبلومون هو داكشي اللي كنا كنديرو ليكسبليكاسيون في لو ديبي. قلنا امتى كنديرو ديترويز او بيان لا سوبريسيون ديال لي فاريابل سيسيون. يعني امتى كديترويزي لي فاريابل سيسيون ديالك يعني راه لو طون فاش غدير له ديترويز ولا سوبريمي راه غادي يولي ما كاينش. راكم لاحظتوا فاش خدمنا عفوا ليكزومبل الاول كان عندي فاريابل سيسيون في لاباج الاولى افيشيتو في لاباج الثانيه مي لقيتها فاش اعتمدت على الانسات ما بقاش عندي في لاباج الثالثه وعطاني واحد ليغور. دونك هذيك الانسات قلنا جوستومون باش كتسوبريمي فاريابل واحد. ولكن الا كنتي باغي دير سوبريسيون ولا باغي ديترويزي لا كونيكسيون على لي باج كاملين فهاد الحاله كتعتمد على داك ديستروي سيشن ديستروي. يعني هنايا باش كتقدر ديترويزي لا كونيكسيون بالنسبه لي باج ديالك كاملين. دونك هذه حاله يعني هذه الحاله هذه فاش كديترويزي لا كونيكسيون يعني فاش كديترويزي لا كونيكسيون كتكون درتي لا سوبريسيون ديال لي فاريابل مي طومبوريرمون. يعني راك كتسوبريمي هادوك لي فاريابل طومبوريرمون. يعني لقيتي فاش كتكون ديكونيكتي راه لي فاريابل سيسيون طبعا اناكتيف ديكونيكتي سوبريمي نيكزيست با. ملي كتكون كونيكتي كيوليو اكتيف يعني هذه حاجه. ملي كنكون انا مديكونيكتي يعني كما لاحظتوا فاش مشيت للو كونت فيسبوك كليكيت على داك البوطون ديال ديكونيكسيون ديكونيكتيت. هذه حاجه يعني لا ديكونيكسيون اوتونوم يعني راسي كنمشي كنديكونيكتي. الحاجه الثانيه هي الا مشيت فيرميت باغ اكزومبل داك النافيغاتور وجيت مثلا ودخلت مثلا نفس لاباج من دوطخ نافيغاتور ولا من نفس النافيغاتور يعني راه يمكن لي نفيرمي كروم فيرميت كروم مي فاش غادي نبغي نعاود ندخل من كروم شنو غادي يوقع؟ يقول لك اسيدي غتكونيكتا بعدا في الاول عاد يمكن لك تدخل. دونك حنا غادي ندخلو سيت فوا من اوبيرا. دونك واحد دونك هانتوما انا غادي ندخل لا ليست ديال لي برودوي. ها انا هادي هي الليست ديال لي برودوي هي هادي. انا غادي نقول له اوفرير لو لين دون اون نوفيل باج. ها هو دا جابني لهنا اوتوماتيكمون راه جابني الفورم دو طونتيفيكاسيون. هانتوما ليست ديال لي برودوي كيجيبني الفورم ديال لو طونتيفيكاسيون. انا راني كنكليكي على ياش على ليست ديال لي برودوي. نعاودوه
ها انا كنكليكي على ليستي لي برودوي وكيجيب لي الفورم دوثنتيفيكاسيون، يعني كيقول لي تتكونيكتا عاد ديك الساعات يمكن لك تدخل لا ليست ديال لي برودوي. نتكونيكطاو يعني باش نتكونيكطاو خاصنا نكتبوا لادريس ميل و لو مو دو باس كوم الفو، يعني يكونوا كوريكت. نجبدوهم من لا باز دوني راه معقلتش. Donc, notre base de données de stock, la table authentification. Donc, ندخلو بهاد l'adresse mail. Donc, نكتبوها هي هادي، وهنايا نديرو المود باس 1 2 3 4 فاليدي. دابا عادا غادي يدخلني لا ليست ديال لي برودوي بما انني كتبت داكشي كوم الفو. اكtualiser. دابا الا جيت وبغيت ندخل لا ليست ديال لي برودوي ما غيعطينيش هذاك المشكل ديال لوثنتيفيكاسيون، ما غادي يدخلني دو مانيير اوتوماتيك حيتاش ديجا هادوك لي زانفورماسيون راهما اكزيست. هادوك لي زانفورماسيون راهما اكزيست، يعني الكونديسيون ديالي كاع ما تحقق حيتاش انا في الكونديسيون قلت له اس7. اس7 كتعني اكزيست، يعني كتقول له في حاله ما كان هذا المتغير اكزيست شنو دير، الا كان كاع ما اكزيست شنو غادي دير. داكشي اللي درنا، قلنا له اف ديفيرون ديال اس7 يعني الا ما كانش اكزيست في هذه المرحله هذه عاد ديك الساعات ديري لاباج ديال ديال الفورم. دونك دابا شنو غادي نديرو، هانتوما لاحظوا معايا غادي نجي دونك غادي نعاود نفيرمي هاد النافيغاتور ونجي هاد المره ندخل الكروم. ياك عاد دابا كنا في كروم وكان كروم يعني خدام عادي جدا. دونك دابا نعاود ندخل لا ليست ونشوفو واش غادي يبقى عاقل ليا على هادوك لي زانفورماسيون ولا ما غاديش يبقى عاقل. دونك كيما لاحظتوا ياك عاد دابا شويه كنت في جوجل كروم وكان عادي جدا ماكسيدي، وانما فاش فيرميتو راني وليت في ليطا اناكتيف. دونك اوتوماتيكمون غادي يقول لي تكونيكتا. دابا هاد القضيه ديال تكونيكتا راه كيقولها لي غير في لا ليست ديال لي برودوي. يعني الا كنت انا باغي ناجوتي شي برودوي في لا باز دوني، كنت باغي ناجوتي شي برودوي في لا باز دوني، غنجي ندخل داك لاباج فورم انسيرت هي هادي. وها هو لا هادي ديالاش انسيري لو برودوي انا ماشي and define index non la ligne 3 form insert. اجي نشوفو هاد الفورم insert لا لين 3 داك الميساج ديال ليغور. هادي ما خاصهاش تكون، هادي ديال لا سيونس اللي كنا كنشرحوها البارح. دونك اكtualiser. انا داكشي راه افيشي داك ليغور حيتاش ديجا في لا سيونس ايكولي كنا كنافيشيو داك لو نون الا عقلتو. كنا هنايا في هاد لاباج كنافيشيو واحد الاكرام عن طريق داك دولار سيستم، داكشي عطا داك الميساج ديال ليغور. دونك دابا كيما لاحظتوا انا دخلت لا فورم ديال لانسيرسيون دو مانيير اوتوماتيك وانا اصلا ماشي كونيكتي. باش عرفتيني ماشي كونيكتي؟ ها نتايا راه الا مشيت ندخل لا ليست ديال لي برودوي غيقول لي تكونيكتا عاد تدخل. حنا قلنا حتى نكونوا كونيكتي عاد يكون عندنا لا مان باش ندخلوا لنابورت كيل باج، اما الا ما كناش كونيكتي راه ما عندناش الحق باش ندخلوا لنابورت كيل باج. دونك انا فاش كنجي ندخل للفورم ديال لانسيرسيون هو تيدخلني. الا مشيت دخلت للفورم ديال الابديت ها هو تيدخلني. دابا هنا راه تيدخلني للفورم ديال الابديت. هاد لي ميساج ديال راه غير حيتاش حنايا لا موديفيكاسيون ديالنا راكم عقلتو راه تا كتكليكي على البوطون ديال موديفي عاد تيديك لداك الفورمولير ديال لا موديفيكاسيون كيجيب لك داك لي زانفورماسيون مالهم ريكوبيري. دابا هنا كيقول لك فوالا راه كاين المشكل الفلاني المشكل الفلاني. دونك ليسونسيال راه ما خاصوش يدير لي لهاد لاباج، خاصو يجيب لي لهاد لاباج هادي. دونك نمشيو لاباج ديال فورم انسيرت. ها هي هادي دولار سيسيون كوم دابيتود، يعني الكومونسمون ديال لا سيسيون ديالنا سيشن ستارت. يعني غادي نكومونسي واحد لا سيسيون هنايا، عفوا ماشي غادي نكومونسي مي غادي ندير الغوبخون ديال لا سيسيون اللي ديجا انا كنت كومونسيتها. مي هنا غادي نقول له هاد الكتابة العجيبة، يعني هنايا غادي نقول له هاد الكتابة العجيبة يعني if كدا كداشي اشنو غادي دير. يعني الا كان داك دولار سيسيون if ديفيرون ديال دولار سيسيون خاصك تديني تكونيكطا بعدا عاد ديك الساعات يمكن لك تدخلي هاد لاباج. دونك اكtualiser. دونك فورم انسيرسيون. لاحظتوا معايا الفورم ديال لانسيرسيون ملي كنبغي ندخلها راه كيديني الفورم ديال لوثنتيفيكاسيون كيقول لي تكونيكتا عاد تدخل لا ليست ديال لي برودوي تكونيكتا عاد تدخل. دونك نتكونيكطاو ريكومندد 5 6 7 8
فاليدي. دونك ها هو دابا جابني لهاد لاباج هادي. دونك الا كليكيت على بلس باش نمشي لاباج ديال الفورم ديال لانسيرسيون، راه اوتوماتيكمون كتفتح عادي جدا كانه لا يوجد اي مشكل. دونك نتوما غادي نخلي لكم واحد طرافو براتيك اللي هو راكم لاحظتوا انا شنو قديت جوستومون لا ليست ديال لي برودوي والفورمولير ديالاش الفورمولير ديال لاجوت ديال لي برودوي. يعني هاد لي فورمولير بجوج هما اللي ما عنديش الحق نخليهم الا كنت كونيكتي. وانما لي زوتر فورمولير يعني الفورمولير ديال هاد الفورماسيون هاد لانفورماسيون ديال داك لو برودوي لا سوبريسيون اي لا موديفيكاسيون، هاد لي فورمولير هادو ثلاثه راه عندي الحق باش نخليهم سواء كنت كونيكتي سواء ما كنتش كونيكتي. يعني لوبجيكتيف ديالنا نكونو كونيكتي ندخلو لي باج كاملين، ما كناش كونيكتي ما عندناش الحق ندخلو لي باج الاخرين. دونك جيسبر ان هاد لا سيونس هادي تكونوا فهمتوا يعني شنو درنا. وطبعا اللي عنده دي كيسيون نيزيتي با دو نو كونتاكتي.